قول للبابا أثناسيوس الرسولي اللي قال فيه: لا يتوهمنا أحد أن الكلمة أصبح محصورا في الجسد، أو أن كل مكان آخر أصبح خاليا منه بسبب حلوله في الجسد. وده بسبب ما نؤمن به، بأن لاهوت المسيح لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين. وفي ذات الوقت فإن هذا الاتحاد الأقنومي بين اللاهوت والناسوت في شخص السيد المسيح هو اتحاد بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير ولا انقسام. هذا السر بيقف أمامه القديس كيرلس الكبير متعجبا، وإن كان مؤمنا بما تقول به الكتب. فبيقول في تفسيره لإنجيل يوحنا: الابن الوحيد صار جسدا بحسب الكتب، ومزج نفسه بنوع ما بطبيعتنا، متحدا بهذا الجسد الأرضي اتحادا لا ينطق به. وهكذا الذي هو إله بطبعه قد دعي وصار بالحقيقة إنسانا سماويا، لكي يوحد بنوع ما في نفسه الشيئين المفترقين جدا عن بعضهما البعض بحسب الطبيعة، والمتباعدين جدا عن أي تجانس بينهما. وبيقول القديس كيرلس الكبير أيضا: لقد اجتمعت واتحدت معا في شخصه الواحد بطريقة لا توصف ولا تفحص الطبيعتان الإلهية والبشرية، لتكونا معا وحدة بطريقة لا يمكن تصورها. فهو إله، وهو أيضا بعينه وبآن واحد إنسان. فلهذا السبب أيضا هو يعتبر وسيطا، أي وسيط بين الله والناس، لأن الاثنين اللذين كانا بحسب الطبيعة متباعدين جدا عن بعضهما، إذ كانت تفصل بينهما هو بلا قياس، أعني اللاهوت والناسوت، قد أظهرهما مجتمعين ومتحدين في نفسه، وبذلك ربطنا بواسطة نفسه مع الله أبيه. ربطنا بواسطة نفسه مع الله أبيه. هو ده سر الاتحاد الأقنومي بين اللاهوت والناسوت في شخص السيد المسيح له المجد، وفعل هذا السر فينا. ولكن بيتبادر إلى الذهن سؤال: هو إن كان لاهوته لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين، فماذا كان أمر هذا الاتحاد قبل أن يأخذ ابن الله جسدا من العذراء؟ لأننا نعرف أن طبيعة الله لا تتغير، وأن حدث التجسد لا يمكن أن يكون قد استجد على طبيعة الله، وإلا كيف يكون إلها؟ ده اللي احنا بنقوله في أتوقية يوم الخميس في التسبيحة اليومية: الواحد وحده، الكلمة المولود قبل كل الدهور باللاهوت بغير جسد من الآب وحده، هو ذاته أيضا ولد جسديا
بغير تغيير ولا تحول من أمه وحدها. احنا بنرتل اللاهوت ده في الكنيسة. عشان كده البابا أثناسيوس الرسولي بيقول: لم يفقد الابن شيئا من لاهوته لما أخذ شكل العبد. زي ما بنقول أيضا في التسبيحة اليومية في أوتوكية الخميس: لم يزل إلها، أتى وصار ابن بشر، لكنه هو الإله الحقيقي، أتى وخلصنا. بيسهب القديس كيرلس الكبير ويحاول يشرح هذا السر العظيم في قول له في غاية الأهمية، لما بيفسر الآية اللي بتقول: أخذ خبزا وشكر وكسر وأعطاهم قائلا: هذا هو جسدي الذي يبذل عنكم، اصنعوا هذا لذكري. يقول إيه؟ عبارة في غاية الأهمية: صار الكلمة جسدا بدون أن يتحول إلى ما لم يكن من قبل، وبدون أن يفقد كيانه ككلمة الله، ولكنه ولد بالجسد من امرأة واقتنى لنفسه ذلك الجسد المأخوذ منها. إذن فاللوغوس لما وحد بنفسه ذلك الجسد الذي كان فيما سبق خاضعا للموت، فلكونه هو نفسه الإله والحياة قد أعتق هذا الجسد من الفساد، بل وجعله أيضا جسدا محييا. العبارة المهمة جدا هي: صار الكلمة جسدا بدون أن يتحول إلى ما لم يكن من قبل، وبدون أن يفقد كيانه ككلمة الله. يعني التجسد لم يطرأ كحدث جديد على طبيعة الله، وإلا لا يكون إله. التجسد لم يكن حدث قد طرأ على طبيعة الله، وإلا لا يكون إله. عشان كده إحنا بنقول أن التجسد هو فكر أزلي، فكر أزلي في تدبير الله. صار الكلمة جسدا بدون أن يتحول إلى ما لم يكن من قبل، وبدون أن يفقد كيانه ككلمة الله.